هلا ويا السوري. المتطوعات يا عمار. هلا بديار. المتطوعات نور الهدى. المتطوعات طيبة بنت العرب. هلا وطيبة بالكرام. عليكم يا هلا. كونكم لابسين ملابس المرورية البيضاء، إن شاء الله أنتم أثناء لقاكم على وسائل الإعلام أو التواصل الاجتماعي تظهرون عمل المرور أثناء لقاكم على الشاشات، في الاحتفالات، في المناسبات، تظهرون دور رجل المرور، العلامات الإرشادية للمواطن العراقي حتى يلتزم بها، وتحثوهم على الالتزام وتخفيف السرعة والالتزام بالإشارة الضوئية. صح احنا صغار بس افعالنا اكبر، شرف ان خدمة العراق والعراقيين، تحية للشعب العراقي. أنا أيضا أتمنى بأنهم متميزين بهاي فعالياتهم ونشاطاتهم، يكونوا متميزين أيضا في دراستهم. نناشد ساقي المركبات الالتزام بالإشارات المرورية. ساق المركبة لا تتصل بالهاتف وأنت تقود المركبة، قف على جانب الطريق واتصل. أخي سائق المركبة لا تسرع آلتك بانتظارك. لا سرعة لا حوادث.